السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله، واختبار ذكاء، وهذا الاختبار من ألمانيا. أوجد الكسر المفقود. هنا معنا في شرطة كسر موجود 23 على 64. هنا علامة قسمة، وهنا عدد مجهول المطلوب إيجاده، وهذا العدد هو كسر طبعا. ناقص هنا 5 على 12 بتساوي 13 على 24. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة اختبارات الذكاء يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الذكاء، وهذه مسألة قصور موجود قائمة أخرى للقصور في قوائم التشغيل. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا هنرمز للكسر المجهول أو المطلوب إيجاده بالرمز X، فبالتالي هتكون المعادلة كما يلي. وأيضا برضو هنا بالنظر هنا معانا 5 على 12، هنا عايزين ان احنا نتخلص منها، وهنا سالب. طبعا نضيف لو اضفنا المعكوس، هنا المعكوس الجمعي يبقى اذا موجب. هنضيف هنا 5 على 12 طبعا، والاضافة بتكون لمين؟ للطرفين. يبقى بالناحية التانية هنضيف 5 على 12 عشان نقلل الخطوات الحل بتاعتنا. فيصبح الكسر الاول اللي هو 23 على 64. هنا دي اكس على كام؟ نعملها اكس على 1 صح؟ قيمتها بتبقى اكس، فهنا علامة القسمة هنقلبها لعلامة ايه؟ ضرب. يبقى دي علامة ضرب وليست اكس، ده علامة ضرب. هنا الاكس طالما قلبت العلامة يبقى الاكس تنزل تحت والواحد يبقى فوق، يبقى هنا 1 وهنا تحت ايه؟ اكس، عشان نفرق شكل الاكس على علامة الضرب. دي ضرب ودي اكس. طيب وهنا دول الاتنين دول بالسلامة اختصرناهم، يبقى دي بتساوي كام؟ هنا 13 على 24 زائد 5 على 12. طب هنا أصبحت الجزء اللي على الجانب الأيمن هنا المقامات مختلفة، فهنبتدي نعمل عملية توحيد للمقامات. فبالتالي هيكون هنا 23 كما هي أهي على 64 في 1 على إكس بتساوي المقام الجديد هيكون كام؟ ال 24 تقبل على ال 12، يبقى إذا ده 24 وهنا زائد، يبقى يكون هنا في المقام 24. طبعا المقام هنا 24 يبقى ننقل البسط كما هو. هنا المقام 24 هنا 12، يبقى نقسم المقام الجديد على المقام القديم. 24 على 12 الناتج 2، الناتج اللي يطلع تضربه في البسط يكون 2 في 5 ب10. طيب يبقى هنا ال 23 أهي على 64 في 1 على إكس بتساوي هنا المقام 24. هنجمع البسط 13 و10 23. طب أنا عايز أتخلص من الإكس دي، يبقى بالضرب في إيه؟ في إكس. هنضرب في إكس هنا بالضرب في إكس للطرفين، طبعا هتضرب في إكس. فبالتالي الإكس دي هنا مع الإكس دي بالسلامة. أصبح معاك هنا 23 أهي على 64 بتساوي كام؟ لأن الجزء ده خلاص اختصرناه. بتساوي 23 على 24 اكس. طب أنا عايز أتخلص من الكسر 23 على 24. أقسم على كام؟ أقسم على نفس الكسر 23 على 24. طيب يبقى إذا هنا هتكون ادي 23 الأولى دي على 64 كما هي. هتقسم على، طبعا القسمة بتكون مش لطرف واحد لأن في علامة يساوي، فبتكون على كلا الجانبين. يبقى على 23 على 24 هنا بتساوي كام؟ اكس فقط، لأن طبعا بالقسمة الاتنين ايه؟ هيعطوا واحد، يعني الاتنين يختصروا معا. طيب هنا في علامة قسمة يبقى نقلبها لضرب، يبقى يكون معاك ال 23 على 64 اهي في هنا ال 24 تطلع فوق وال 23 تنزل تحت، بتساوي كام؟ بتساوي اكس. هنا في اختصار في اختصار 23 دي بالسلامة مع ال 23. طيب وهنا نقسم على التمانية يكون دي الناتج 8، وعلى التمانية هنا يكون الناتج 3. أصبح القيمة الإكس بتاعتنا بتساوي كام؟ 3 على 8، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.